سلام الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم la vidéo ديال كل شهر، التقديه من طبيعة الحال. يا كما تنقول لكم، الذكرى تنفع المؤمنين. ديما تنذكر المتتبعات ديالي، فاش تاخذوا الفلوس تقولوا: اللهم ارزقنا الكفاف والعفاف والغنى عن الناس، اللهم ارزقنا الكفاف والعفاف والغنى عن الناس، اللهم ارزقنا الكفاف والعفاف والغنى عن الناس. يلا نبداو، بسم الله على بركة الله. ما تنساوش تبداو la vidéo بالصلاة والسلام على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كما كتشوفوا غنبدا معكم، يلا بسم الله على بركة الله. تقدي انا راه كل شهر شنو كنتقدى، ماشي ضروري اي شهر نتقدى نفس المكونات، حيت اللي بقات زايدة عندي ناخذ حاجة واحدة اخرى بها نعمر بها كريطين رمضان. يلا كما كتشوفوا عندي هنا الزيت ديال 2 لتر 610 ريال، 30 درهم ونص. نتوما كما كتشوفوا عندي هنايا ضروري المساند الرسمي، سانيكروا ديال العود 200. بلاتي ناخذ الورقة باش نعطيكم الاثمنه. 230 ريال. عندي هنا الدقيق، خديتي 10 كيلو حيت باقا عندي جهد شي 10 كيلو منين خديت هذاك وسام الشهر اللي فات من اتقداو، بقات عندي شي 10 كيلو كاك، خديت ديال 25 كيلو. دابا خديت هاد ايطو، شكرا ليا، قال لي راه زوينه، خديتها ب 880 ريال، يعني ب 44 درهم. خديت عندك هاد بلاطويات ديال البيض، 28 ريال البيضة باش خديتها. خديت جوج بلاطويات اللي غيديو لي ان شاء الله الشهر. خديت هاد السلك هذا، ها كما كتشوفوا، خديت هادو ب4 و5 دراهم. خديت هاد المنظف هذا اولا هاد ال produit تينفعني بزاف. هادو المبتدئات انا كنصحكم، هادو راه كماليات، راه ماشي اساسيات. هذا خديتو ب 24 درهم، لا 22 درهم. وخديت هذا ديال الماكينة اوتوماتيك، هاد زين صدق زوين، جربته. هذا فيه ايترو، هانتوما كتشوفوه فيه ايترو، ب 360 ريال باش خديتو. خديت جوج. خديت هذا ديال الخزامه، وهذا ما عرفتوش ديالاش بصراحة هذا الازرق. المهم خديت الازرق والموف، هذا ريحته واعرة الزرق، صدق احسن من الموف في الريحه، يعني ما تحتاجيش المعطر. خديت هاد الشوكولا ديال سيرجيو، فيها بحال الشهر اللي فات، شو شحال فيها ديال الغرامات؟ خديتها بشي 360 هكاك باش خديتها. خديت شامبو المساند الرسمي، خديتو ب25 درهم، 500 ريال. غنبقى نجبد ونوريكم في الاثمنه حيت السلعة كاملة مجموعه. خديت هاد ميدو، 180 ريال الوحده، يعني 9 دراهم كما كتشوفوا. خديت هاد الروز، الروز الاصفر او الروز ديال الخضرة، خديتو ب 350 ريال باش خديتو، فيه كيلو. خديت ربعة ديال les maïs ب 20 درهم. خديت هاد سباكيتي ب 10 دراهم، يعني 5 دراهم الوحده. خديت خمارات ب 180 ريال، 9 دراهم بجات. خديت هاد ال briquet ديال البوطه، 3 دراهم، خديت جات. خديت حك ديال المطيشه، نقول لكم شحال المطيشه، ب 520 ريال. خديت هاد ديليسي هذا، بغيتو على حساب كريطين رمضان. خديت الموتزاريلا، خديت نص ب 30 درهم. خديت واحد اطرو الزيت ب 100 درهم ديال زيت العود. وخديت هنايا واحد الحك نيدو، هذا على حساب كريطين رمضان. ديما كنقول لكم انا تندخل كريطين رمضان في هادشي. خديتو ب 2400 ريال باش نبقى نهز ونحط معكم السلعة. خديت هنا واحد ال papier hygiénique ب 20 درهم، هانتوما كما تشوفوا هذا داير 20 درهم ولا 400 ريال. خديت السلعة ونبقى نوريكم باش نقول لكم الاثمنه. كيبان الكاميرا هكا؟ هادي عيزتها. طلعت خصني راه باقا عندي ديك ديال نص كيلو اللي خديت الشهر اللي فات، باقا عندي هادي دايرة 120 ريال. خميره حبيبات، خديت كنور باش نبقى نعطيكم هاد المرة جبت سميتو، جبت الورقة باش نعطيكم exact هداكشي كامل. كنور 120 ريال ديال البكري، وهادو بجات ب3 دراهم الوحده، يعني 120 ريال بجات. خديت هنا واحد نص كيلو ديال، عفوا، نص كيلو ديال البلبوله ديال الشعير. كما كتعرفوا راه بارد الحال شي شويه، كتجي زوينه، 60 ريال، 3 دراهم نص كيلو. وخديت هنا نص كيلو ديال الزبيب. الزبيب شحال حسبوا ليا؟ الزبيب حسبوا ليا ب300، نص كيلو حسبوا ليا ب340 ريال. هانتوما كما كتشوفوا هذا راه النوع الجيد، ها داك الابيض. هنا خديت المقارونيه، بلاتي نحلها معكم. انا راه كنكيل المقارونيه، راه ماشي كنشري. خديت هادي، خديت 3 كيلو. خديت السكر، خديت سكر سنيده 2 كيلو ب10 دراهم. خديت هنا ديك عويشه باش كنقرصو الخبزة ولا الحمراء، خديت نص كيلو ب3 دراهم. خديت هاد القادوس ديال الفرماج 96، حسبوا لي ب1040، ب1040. شريت طان، هذا فيه ثلاثة، المهم هذا هو اللي لقيت. سنحاول نوريكم. المهم هذا حسبوا ليا ب400، نشوف، 480، فيه ثلاثة، 480. تنشوف باش نشوف الأثمنة واش هما هادوك. وهنا شنو خديت؟ هنا العدس، 1 كيلو العدس، نتوما كما كتشوفوا حسبوا ليا ب15 درهم، 300 ريال. هنا خديت 1 كيلو ديال الكيلو، باقي عندي ولكن مبقاش بزاف. هانتوما كما كتشوفوا 160 ريال. كنحط معكم السلعة نيشان. وهنايا شنو خديت اخر؟ خديت السكر ديال 5 كيلو، كما كتشوفوا خديتها ب30 درهم، 30 درهم يعني 600 ريال. وهذا راه ال confiture، راه خديتو الشهر اللي فات، كانت باقا عندي شي شويه، راه كلاو على داك وباقي فيه. المهم هداك الشيء اللي باقي انا نوريكم كريطين رمضان شنو غادي نزيد فيها قدامكم باش تحمسوا. باش نحيد عليكم هذا الشيء باش نحمسكم معايا. زيد خلو لهنايا صوره لهم كريطين رمضان. كما كتشوفوا كنت حاطه فيها الزيت، حاطه فيها الزيت وشعريه الصينيه. المهم اللي تفرج في la vidéo ديال الشهر اللي فات راه غادي يعرف اشنو زايد اشنو اللي. المهم هادشي اللي حطيت فيها. الفرماج كان باقي، هادو كانوا شاطو ليا بجات، باقي la date ديالهم، غادي نحطهم. واحد المش ما خلانيش نصور. هنايا باقي ليا هذا ديال بقى ليا من هاد الشهر، غادي نزيدو هنا، يعني عندي الجات غادي نزيد وحده. هنا نيدو حتى هو جبتو على اساس كريطين رمضان، غادي نزيدو هنايا حك مطيشه. المهم كاع داكشي اللي جبت على اساس كرتونة غادي نحطو فيها. وبالنسبة انا مصورتش معكم اتي باقي عندي اللي كفيني هاد الشهر والشهر الجاي ان شاء الله. داكشي علاش ما خديتوش. الروز باقي عندي ديال الحليب، باقي عندي. اللوبيا باقي. المهم كاع داكشي اللي ما صورتش راه باقي عندي. علاش قلت لكم شهر تيكمل شهر، هذاك الشيء اللي باقي ليا ما جبتوش باش وبفلوسو جبت تبارك الله، جبت نيدو صغير، جبت حك ديال المطيشه، راه تبارك الله راه يعني راه ها نتوما شيط جات ديال الفرماج حطيتهم هنا. وتنتمنى لعجبكم la vidéo تضغطوا على زر like وتابوناو باش يوصلكم كل جديد. وتنوصل المبتدئات بالنسبة للكريطين رمضان، اللي بغى يبدا كريطين رمضان غيدير واحد الورقة وستيلو يشوف شحال كيستهلك. بحال انا كنستهلك جوج ديال سنيده، حطيت وحده غادي نضرب على وحده، غادي تبقى ليا وحده اللي جبتها غادي نضرب عليها ان شاء الله حتى تنكمل كريطين رمضان. وتنتمنى يصيبكم la vidéo ديالي في احسن الاحوال، وما تنساوش les likes رحمه لوالديكم وتشجيعاتكم وشي commentaire زوين بحالكم. وما تنساوش تعلقوا لي على الاثمنه، شوفوا مدينة بني ملال واش بحال مدن اخرى او لا. يلا bye bye وشكرا على مشاهده la vidéo.